شوف، راه هو في الاول بدا تيتستعطف: لا لا، مشكل في الطاكسيات وهذا، مع الطاكسيات غادي ندابزو هذا. وانا puisque انا كنشوف les reels وكنشوف شحال من حاجه، قلت ماشي مشكل، نتعاون معاه. عرفتها vraiment واحد التهديد، اخ دخل بيا الفيلات لداخل، حتى شي واحد ما كاين، وهبط وحل عليا الباب ويقول لي غادي تهبطي. المهم نتوما كتعرفوا زعما الناس اللي تيكونوا مشمكرين كيف هو، ما باينش عليه مشمكر باش نكونوا واضحين. عرفتي راه هبط ليا: غادي نهبطك هنا وغادي نتكرفص عليك وغادي. منين تلاجيت مع الهضره، قال لي غادي نديك دابا للغابه، واش غندير لك واش غنفعل لك، حتى شي واحد ما غادي يسيق ليا الخبر، وتا واحد وتا واحد وتا واحد. Vraiment ما تبقاوش تركبوا في هاد les applications اللي تاع الطوموبيلات اللي ب l'application inDrive، حتى شي واحد ما يبقى يركب فيهم، حتى شي واحد. شوفوا، اول حاجه، الله يخليكم صيفطوا لي، انا عرفتي شنو، راه تلفت. صيفطوا لي غير numéro ديال support ولا اي numéro تليفون ديال هاد inDrive ولا ما عرفت شنو، لان vraiment هاد السيد ما خصو يركب حتى شي واحد. عرفتي شنو هي؟ عرفتي راه شوف، بلا من نقول هذاك الكلام اللي قال، وبلا ما نقول انه باغي يحيد لي الصاك وبدا لي وصل، زعما vraiment تقول لي دابا غادي نديك وغادي ندير لك في الغابة ونفعل لك، اش هذاك المعيار ديال راه كيهدد فيا عي شوية وصافي. لا، عرفتي شنو هو، راه قرجوت وخرجات عليا. راه ما خصو، بلاتي اسيدي، راه ما خصو، شوف، ما خصو يركب حتى شي وحده، حتى شي وحده. انا زهقت منه، ولكن ما خصو يركب حتى شي وحده. عافاكم، لان ال numéro ديال support كيصيفطوا لي في ال privé، انا اتصلت بهم، ما بقى عندي حتى شي عقل. دابا انا عاد كنت في ال commissariat باش نديكلاري به. عافاكم صيفطوا لي numéro téléphone ديال inDrive، الله يخليكم. انا دابا في ال commissariat باش نديكلاري بالسيد. الله يخليكم، راه والله العظيم من قبيل ولا كنقلب على غير شي numéro téléphone ديال support ولا شي حاجة غير نديكلاري بهاد السيد. راه vraiment ما خصوش يركب معاه حتى شي بنت، ما خصو يركب معاه حتى شي بنت ولا شي. هذا خطير على المجتمع. راه ماشي يوصل بك لدرجة انه ديرك ما بين الفيلات ويقول لك، شوفي، انا ما نقدرش نقول لك الكلام اللي يهددني به، ويقول لك غادي ندير الغابة وغادي ندير لك وغادي نفعل لكم. منين هبطت من الطاكسي، ملي هبطت من عنده، عطيتو، حيد لي فلوس، عطيتو فلوس اللي باغي ياخذ باش يحل لي الطوموبيل. قال لي، يعني من كريساني، شنو قال لي؟ قال لي شوفي، راه تمشي ديكلاري بيه ولا تخرجي يا خدمتي، انا عارف البلاصة فين عطيتيني، غادي نجي وندير لك ونفعل لك. عافاكم دابا عطيوني غير شي غير numéro téléphone بمتصل. شوفوا، الناس اللي تيقولوا لي دخلي l'assistance وديري support وغادي يطلع لك numéro téléphone، والله ما كيطلع numéro téléphone. la société inDrive ما حاطه حتى شي numéro téléphone. انا تنقلب، اللي واقع ليه مشكل كيف حالي مع inDrive، مع les chauffeurs ديال inDrive، و déjà دازنا la procédure، يصيفط لي numéro téléphone، حيت هاد السيد راه مستحيل انه يركب مع شي بنت اخرى، راه مستحيل. راه ما شفتوش كيفاش.